سولني قال لي واه ما عمرش واحد معطيني بحال لي زانفورماسيون ديال لا سوباس. انا الصيف كامل كنت كنقلب على لي زانفو تقول لي نتايا دابا زوين هاد لي زانفو هادو. ساكن راجل نورا ولا عاري. المهم صافي نبداو. خليني ما نبقاش طلع عليا في الاول فهمت. خليني بعدا غندوز. السلام عليكم الاخوه والاخوات، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. شحال هادي ما درنا لكم فيديو وحان الاوان اليوم ندير لكم فيديو. معنا هبه اللي ديجا شفتوها معنا في الفلوق ديال كلارمون فيرون. اللي ما شافوش هو الديسكريبسيون. هبه قدمي راسك عاوتاني على زيرو باش الناس اللي ما عارفينكش يعرفوا. المهم انايا اذا كنتو شفتوني في لا فيديو قبل ديال كلارمون فيرون، اذا ما شفتونيش انايا سميتي هبه، كنقرا في لونيفرسيتي ديال كلارمون اوفرني كاينه في كلارمون فيرون. جو في دو لا بيولوجي سونتي اي فوالا. انا جيت مع صلاح اليوم pour vous faire une nouvelle vidéo par rapport des trucs de santé. بزاف منكم كانوا كيسولونا على الفيديو ديال ميديسين دوينا على الميديسين لاس والباس والباسيس وكيفاش بلانها. انا مش حالي ديت انا كنت باغي ندير لكم هذا البلان، ولكن فيكو ما كان حتى واحد كيبغي يعطي دي زانفورماسيون سورتو الصراحه والرجوله، ما كاينش اللي كيبغي يعطيكم لي زانفورماسيون. قليل عاوتاني اللي كيبغي يدوز معاكم فهمتي. يعني باغ اكزومبل نجيب شي واحد يبدا يشرح ليكسبيريونس ديالو، بنادم ما كيبغيش يدير هذا البلان. علاش؟ العين كيكون كل واحد كيقول لك، كاين اللي كيقول لك العين ولا ما ضربوا بالعين ولا شي حاجه فهمتي. يعني اونغو فهمتي بنادم كيخاف على دير لا سونتي، كيخاف فهمتي يبقى يدير فهمتي يبدا يقول لهم راني كندير الميديسين ولا شي حاجه. هذاك الشيء علاش كونتوني في يوتيوب شحال هادي ما كان والو زيرو. هادشي ديال القرايه ديال فرنسا. نخليكم معايا باغا تقول لكم داك الشيء اون ديتاي. دونك اللي بغيت نقول لكم هو انايا دو باز جو في با دو لا ميديسين، ما كنقراش لا ميديسين. يعني تقولوا منين جبت هاد لي زانفورماسيون اللي غادي نقول لكم، سي جوست باسكو العام اللي فات بقيت كنقول بوركوا با بوتيتر نقدر ندير لا ميديسين. دوكو بقيت جو في دي ريشيرش، كنمشي لعند دي سونتر دوريونطاسيون اللي هما براسهم ما كانوش عارفين باسكو سي سون دو نوفيل بروسيدور في لا سونتي. اي بقيت كنضارب راسي كنقلب تجمع دي زانفو، في الاخر ما درتهاش. مي فوالا جي دي زانفو اللي دابا نقدر نبارطاجيهم معاكم qui pourront vous aider. Oui. وهاد اللعيبه كيف قلتي يلاه دار. En fait الاعوام اللي فاتوا كيما كنا كنعرفوا كانت باسيس. Donc passes, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire première année commune aux études de santé. C'est une année اللي كتقراو فيها plusieurs matières qui comportent tout ce qui est anatomie, histologie, SSH, voilà, biochimie, enfin anglais ou je sais pas, enfin à les universités. Voilà, c'est une année commune ديال بزاف كاع les matières. Et هاد les matières, ils vous préparent un concours اللي كيكون en fin d'année. Le classement ديالكم في هاد les résultats ديال هاد le concours هما اللي كيخولوا لكم واش تقدروا تدوزوا لدوزيام اني ميديسين ou pas. En fait انايا دابا كيقراو معايا دي جون اللي دوزوا عامين في الباسيس ils n'ont pas réussi وجاو كيقراو معايا دابا. donc vraiment c'est très difficile. Donc vu que قلنا بلي passes elle était difficile pour plein d'étudiants, جابوا لينا البديل ديال هاد passes واللي هاد passes elle a été supprimée. deux nouvelles réformes ou deux changements genre بديل ديال هاد passes هادي qu'on appellerait pass c'est parcours accès santé spécifique ou la ce qu'on appelle licence accès santé. Et en fait شنو هو le but ديال هاد pass ولا علاش داروهم وعلاش مسحوا لينا passes؟ c'est tout simplement حقاش في passes يعني l'étudiant كان ديما سونطري على دي ماتيير اللي بز منو. هادوك لي ماتيير هو اللي قراوهم يعني كانوا ما عندوش دي ماتيير دو شيمي تو سا يعني كيعجبوه سوا كيعجبوه سوا ما كيعجبوش غادي خصو يقراهم. داكشي علاش حسوا بلي ليتيديون ما كيكونش مرتاح 100% داك القرايه وجابوا لينا هاد لي نوفيل ريفورم اللي نتايا كتختار دي ماتيير دو طون شوا تقراهم على سونتي كوم سا تو تيبانوي ميو في داك القرايه ديالك ويخرجوا عندنا دو نوفو بروفيل. يعني بحال كديستريسي راسك ما كتبقاش غير تقرا نفس القضيه اللي بغيتي ميديسين تقدر دير زعما ميديسين انفورماتيك ولا شي لعيبه. المهم على حسب هادشي اللي غنشرحوا لكم دابا. على حسب لونيفرسيتي كتختاروا لوبسيون اللي بغيتو نتوما تقراوها مع لا سونتي. اول حاجه غادي نبداو بها هي باس. دونك كيما قلت لكم باس كيسكو سا فيدير سي باركور اكسي سونتي سبيسيفيك. سورتو ديروا بالكم بان باس مديوره لي زيتيديون كي سون فريمون زعما انتريسي واللي سور من راسهم بانهم ils veulent intégrer des classes ولا une faculté de médecine. علاش؟ حقاش 70% يعني 70% ديال
هذاك باس غادي تقراو فيها زعما هي دي ماتيير ديال لا سونتي كيما قلت لكم اناتومي اس اس اش نوتريسيون فارماكولوجي ايتترا اي غتبقى واحد 30% ديال واحد لا ماتيير اللي كوفيسيون ديالها صغير واللي غتكون من لو شوا ديالكم. داكشي علاش كيما شرحت لكم قبيله بانه فوالا لا باسيز باس ولاس باش هادشي يكون متنوع وتختاروا معاها اي ماتيير نتوما بغيتو. دابا داك اللي قلتي 70% كيتسموا دي ماتيير ماجور ياك دي ماتيير ماجور يعني عندهم لي كويفيسيون كبار. هادشي اللي فهمتي يعني بحال قلتو ثلثين ديال فهمت ديال لا فورماسيون فهمتي لا فورماسيون كو لا سونتي. بحال تخيلوا معايا بحال دايرين سيونس مات عندكم داك لي ماتيير سيونتيفيك فيزيك شيمي المات هادو عندهم الكويفيسيون 9 10 فهمت. ولي ماتيير بحال لانفورماتيك عندها 1 فهمتي يعني كويفيسيون ساهله. يعني انت كيف شرحنا قبيله هادشي كديريه يعني باش فهمتي كاسي لونوي وداك الشيء كاسي لا روتين ديالك ما تبقاش غير سونتي فوالا. يعني باس لي شنو فيها في عندك 70% دي ماتيير ماجور ديال لا سونتي اي 30% سي لوبسيون ديال لو شوا ديالكم كيتسماو مينور ماجور يعني دي كويفيسيون كبار كويفيسيون صغار. اوكي ودابا بالنسبه للفاليداسيون كومون سا سباس؟ هذا سؤال مهم وما كنتش كنظن كاع غادي تسول لي هذا السؤال. ما يمكنش ما نسولوش لك. في لا فان ديال لاني ديالها خاصكم تكونوا فاليديتيو لي ماتيير ماجور اللي هما لا سونتي اي لا ماتيير مينور اللي هي كانت من لو شوا ديالكم. اي اون فونكسيون دي لي نوت اللي جبتوهم غادي يكون واحد لو كلاسمون. دونك الناس اللي جابوا ان بون كلاسمون غادي ياخذوا تقريبا لا موتي دي بلاص ديال ديك دوزيام اني د فاكولتي د ميديسين. والناس اللي ما جابوش ان بون كلاسمون مالوغوزمون يقدروا يدوزوا مي جوست ابري واحد ليبروف اللي غتكون اورال وهي اللي غتحدد لهم هذاك الشيء اللي شاط من لي بلاص غادي هما اللي يمشيو لهم. دونك بالنسبه للناس اللي فاليداو ال1 ديالهم بلا مينور ديالها ولكن مالوغوزمون لا فاكولتي د ميديسين ما قبلاتهمش غادي يقدروا يدوزوا ال2 نورمالمون بلوبسيون اللي اختاروا هما هي في الاول. فوالا مينور باغ اكزومبل هو عزل لانفورماتيك غيقدر يدوز ال2 غيكمل عادي فوالا غيكمل في لا ليسونس ولكن ما غاديش يدخل لا فاكولتي د ميديسين. دونك دابا غادي ندوزو لاس كيما قلت لكم لاس سافو دير ليسونس اكسي سونتي اللي هي العكس تماما ديال باس. تو لاس لو بوت ديالها هي الي فيت بور لي ستوديون اللي هما ما متاكدينش من راسهم انهم بغاو يانتيغريو اون فاكولتي د ميديسين. بوركوا حقتاش كيما قلت لكم عكس الباس يوغا 70% ديال اون اوبسيون ديال اون ماتيير ديال اون فيليير اللي من لو شوا ديالكم يعني من الاختيار ديالكم 70% غتقراوها. وديك 30% اللي بقات ديال لا مينور سونتي. يعني سا عاوتاني كاسكو سا فدير يعني مثلا اختاريتو اون ليسونس باغ اكزومبل لاس دروا دونك غتبقاو تقراو بزاف ديال لي ماتيير بارابور دروا واللي عندهم كوفيسيون كبير ولي زور اللي حتى هما كثار. ولكن لا سونتي غادي تكون غير بساعات قليله ولو كويفيسيون ماشي كبير بارابور لهذا. بالنسبه للناس اللي بغاو يدوزوا للدوزيام اني ميديسين في لاس شنو خصهم يديروا؟ دونك شنو خصكم ديروا يعني في لافا عاوتاني ديال لاني خصكم تكونوا فاليديتيو هذاك لي ماتيير ماجور اللي هي لوبسيون اللي قلت لكم اللي درتو. عطيتكم كمان اكزومبل دروا وفاليديتيو حتى لا مينور اللي هي لا سونتي. وخصكم تجيبوا ان بون كلاسمون باش تقدروا انكم تكانديداتيو في بور لي زيتود دو سونتي دوزيام اني سونتي فوالا. اوكي دوكو خاص بنادم من غير زعما الفاليداسيون خصو يكون عنده ان بون كلاسمون يعني تكون عندك اون بون نوت دو بون نوت فوالا. حيت دون تو لي كان انت اصلا في هاد لاص ما كتكونش قاري بزاف لا ميديسين يعني خصك فريمون تكون عندك ان بون كلاسمون فهمتي يعني باش انتيغري فوالا. بالنسبه للناس اللي يزون ايشوي يعني ما فاليداوش لاني ديالهم ديال لاص شنو المسار ديالهم؟ شنو المسار ديالهم؟ دونك بالنسبه لي ستوديون اللي ما قدروش يفاليدو لاني ديالهم سي با غراف حقاش فو بوفي رودوبلي لاني ديالكم اي فوتر ديرنيير توتاتيف. اوكي يعني عندكم ديرنيير وي فوالا باسكو ما كنتبلاوش هنايا لا يساجي دو لا سونتي وبزاف الناس يفول انتيغري لا فاكولتي دو ميديسين. Donc voilà. Et en fait pour l'admission ديال هذاك لا فاكولتي د ميديسين نتوما هي كتختاروا واش تبغيو تمشيو لا فاكولتي د ميديسين ولا لا باسكو الا ما بغيتيوش غادي تقدروا تكملوا لا ليسونس ديالكم نورمالمون كوم باس. فوالا سي بور سا لا كيما قلت لكم هي مديوره لي ستوديون هما متاكدين يمشيو لا فاكولتي د ميديسين. سي بور سا يعني عندكم لو شوا واش تمشيو تانتيغرو فاكولتي د ميديسين اولا تكملوا لا ليسونس في داك لوبسيون لا داك لا فيليير اللي اختاريتو نتوما زعما دون مانيير كي نورمال. كونتريرمون لهادشي اللي قلنا دابا بور لاس بالنسبه للباس فو نافي با لو دروا دو رودوبلي. بالحق عندكم اون سول اي اون ديرنيير شانس انكم فوزالي فو غيوريونتي لشي حاجه اخرى اولا اذا بغيتو نيت نتوما مازال باغيين لا سونتي تمشيو تغيوريونتاي
تمشيو تغيوريونطاو فلاس اللي حتى هي غتكون فوتر دارنيير شونس. دونك عندكم جوج المرات اون شونس. دونك سوا ديروها في باس اي ما بغيتوش تدخلوا نتومايا لا فاكولتي دو ميديسين تكملوا ميديسين يعني تكملوا لا ليسونس ديالكم نورمالمون او لا سوا vous n'avez pas réussi votre année vous allez vous réorienter au-dessus ou là puis voilà vous avez le choix. شنو النصيحه اللي تقدري تعطي لبنادم اللي ما عارف شنو يهزل في الميديسين واش باس ولا لا؟ واش باس ولا لا؟ دونك غادي نقول لكم يعني ركزوا معايا مزيان. دونك الا كنتي انت اولا انت متاكد 100% انك بغيتي دير لا ميديسين دونك باس الي فيت بور توا. علاش؟ حقاش 70% ديال لي ماتيير ils sont زعما de la santé و 30% كتبقى لو شوا ديالك بور ميو سيبانوير في ديك لا سونتي. ما تبقاش تخلقي لا سونتي بحال الدراكاز ديال الحمار باردون. فوالا دونك tu t'épanouis dans هذا. مي الا كنتي tu n'es pas sûr زعما دو فولوار يعني عندك الشك واش تمشي لا ميديسين او لا لاس elle est faite pour toi. يعني كتقرا غير شويه لا سونتي مي تا beaucoup de matière par rapport لديك لا فيليير اللي نتايا de ton choix عاوتاني. Et voilà, après, c'est de ton choix si tu veux intégrer la faculté de médecine. Mais tu peux continuer ta licence normalement. غير هو غيكون عندكم moins de chances que ceux qui sont في الباس parce que là, elle n'est pas faite pour les étudiants qui sont sûrs de vouloir intégrer. يعني كيكون عندكم الشك. فوالا. المهم هادشي اللي كاين الدراري. نتمنى هاد الفيديو تكونوا استفدتوا فيها. لما فهمتوش مزيان عاودوا الفيديو ا0 عاودوا الفيديو ا0 او لا vous pouvez poser زعما ورقه والسيلو في الكومونتير. ورقه والسيلو نوطي مع راسك باس شناهي لا شناهي هادي وهادي واش غتدفع في كومبيس فرونس. ما عرفتش انا اكزاكتومون اين بلاصه فين كتدفع مي غالبا في كومبيس فرونس. وهادشي اللي كاين. فوالا سي تو. نتمنى اننا فدناكم واستفدتوا معنا. تخلوش علينا بلايك وسبسكرايب abonnez-vous عند صلاح ديما كيعطي لكم نصائح. Donc voilà vous allez lui faire plaisir لا درتو ليه دي لايك. بيان سور الدراري. ودائما شعارنا زعي ولات بشي شيء.